اوكي شباب، السلام عليكم. طبعا من قبل بداية هذا المقطع، طبعا في قناة طبعا لازم تشتركون فيها، طبعا تكتبون نودي ونودي تطلع لكم القناة بس بالانجليزي طبعا. قناة خرافية شباب، فريدكم توصلوها يعني كمان يعني تدعموه يعني نخلي يوصل يعني 116 يعني هيك شي يعني أو أكتر. فالقناة الشباب طبعا خرافية يعني وحلوة. ف يعني كلش حلوة. فاشتركوا فيها، فاشتركوا فيها وبس. خليكم معنا النقطة. المهم شباب، طبعا الحلقة طبعا بدناكم نشرح كيف تنزل مود الخريطة. هذا هو شباب، راح احذفوا شباب يعني ما تقولوا كذا وما ادري شنو. هي حذفناه شباب. اوكي شارككم فيه. طبعا تكتبون شباب بالمتجر. اوكي تكتبون بالمتجر شباب تطبيق او مو تكتبون تطبيق، تكتبون تول بوكس. اوكي تول بوكس. اوكي لا مو بوك، تول بوكس. اوكي تول بوكس. اوكي فتلاقون هذا هو شباب تول بوكس فور ماينكرافت بي. فمثل شايفين شباب مود الخريطة. هذا برنامج الهاكر نستخدمه طبعا، بس ما اغش يستخدم هذوك الغشات يعني تبون الغش. فتقدرون تجيب من متجر بلاي او ابي كبور. هذا هو. فبدي اذا موجود الابي كبور يعني بالتحميله مشان اعرفكم عليها دغري. يا ما هيك شباب وقف الفيديو حتى تنزل. شباب اتوقع موجودة هون. اوكي سمو موجودة. اوكي شباب فتنزل وارجع لكم. اوكي شباب راح تنزل وترجع اني انا ارجع لكم. اوكي شباب من تطبيق شباب نلعب شباب لعبة روكيت ليك يعني اتوقع اغلبكم بيعرفوها. راح نلعب شباب جيم واحد طبعا. اوكي خلينا نلعب جيم واحد بننزل وانا اقول شباب لا شباب راح اخلي روكيت ليك الحلقة الجاية. اوكي شباب طبعا يعني خلينا ننزل. تضغط عليه مع ماينكرافت، فتضغط عليه راح نقلك مع ماينكرافت يعني حاله. فتضغط على البرنامج ما بتراقبوا شيء ولا مودات ولا شيء. فبس تخلينا ننتظر بس تفتح. يلا بقى يلا شباب ليش طولت يا اخي. مو شباب بعرفكم هلا وبعرفكم كيف تستخدمون الفيديو. اوكي كم كل يوتيوبر ثواني يعني اتوقع اني يشرح خريطة الجوا هيك اتوقع. اوكي يا اخي شباب مش اشتركتوا بالقناة، اشتركوا بالقناة. اوكي شباب يا اخي شباب هذا سكني يا اخي شباب هذا مو سكني بس انه نزلته من جديد طبعا شباب. طبعا موجود لما شباب تضغطوا بلاي راح يطلع لكم اعلان اعلان فتتخطوه شباب. فتتخطوا مو يعني تتخطوا يعني هذا شوف تنتظر يصير صفر وما تنتظر حط العلامة اللي موجودة يعني بجوالك وعلامة كأنها سهم تنشال. شوف هذا الكل يعرفهم. المهم شباب طبعا خلينا نشوف بأي عالم عادي بس يعني نشرح عليه. بناكره شايفين انه مو موجود مود تحول هو بس شباب
فأنا بحب يسموه التحول على ماينكرافت بدون بلوك لانشر ولا شي تطبيقات. اوكي اوكي صح شباب، ان شاء الله اني بالاصدار الجاي اتوقع راح يضيفوا مود الهامر اللي يكسر 9 ب9. شباب مؤكد اتوقع هيك يقولون. اوكي طبعا نشر اول مقطع كان بالقناة كيف نزل كوماند بلوك، كيف تشتغل على اصدارات بس ما عدا الاصدارات الاولية. هي ما تشتغل على اصدارات، ما تشتغل على اخر اصدار. هنا اي اصدار بس يكون شباب باخر اصدار. اذا هذاك الشباب 1.3 ما بعرف شو بيشتغل من 1.2 هي الاخر. اوكي هذا اعلمكم اياه. طبعا اول الشباب هون طلعكم يعني دم الخروف يعني الدم. اوكي اضربوه طبعا نقص طبعا 2 بس لا شباب عشان ما كان نقص 2 شوي كل عم ينقص يعني 1 بس انك يعني شوي مزودين قلب. اوكي فثاني الشباب اللي تريدين تسووا 1 بوينت فتروح شباب يكون موجود هيك طاهي شباب مشان تسوي سرفايفل كيتف في مشان القلب احمر يكون دمك يعني لا نهائي. ما هذا شباب تقتل نفسك. يلا بدون سرفايفل ولا شي تروح تقتل نفسك. فالمهم شباب معلومة تاني يعني مو معلومة بس المهم شباب. طب الشي التاني تريدون يعني تحددوا فتضغطون على شاشة البوصلة بس خلينا نمحي هذه مكان موتنا. اوكي يعني بنقلكم يعني تليبورت ومكان فمثلا رح نكتب مثلا يعني مثلا اسمي. اوكي مدور اسمك يعني اي شيء مهم. شباب تروحون مثلا بيت تقولون لا ضيعت بيتي ما بعرف شو لا ما شباب فانتبهوا لنفسكم. لا تحطون علامة السيف ثاني مرة علامة البوصلة وتشوفون شباب تتقرأ تقولون يو كسوة أخيرا نزلت خريطة ما راح ضيع بيتي مدري شو. المهم شباب الحين حلو. طبعا محتوى الشي التاني يعني هون شباب بورشينا مثلا تكسير بسرعة مثلا طبعا تقدرون تحكمون فيه. شباب شوفوا كم حط حدود السرعة مستحيل. شباب دقيقة شباب شو صار شباب دقيقة يا أخي ذكرت شغلة يا أخي. شباب خطأ موجود أنا عملت خطأ بس بتعملوا هيك شباب لك يا الله خطأ شباب صدقي فتدون هيك تحطون أب فشوف السرعة يا شباب. واو شباب طبعا تقدرون شباب توصلوا وين ما كان شباب 5 ثواني وخاصة شباب بالمشي شو مستحيل شباب يعني نفاهي حلوة. شباب خلينا نرجع يعني نكرس سرعة على الدرجة. خلينا نرجع هيك. اوكي يا اخي اوكي فشباب ما ترجع غير لما تشرب حليب او تشرب حليب طبعا درجتك طبيعية. اوكي شباب رجعنا هاي درجة طبيعية. اوكي الشي الثاني يعني تقدرون تكبرون الخريطة راح تقولوا كيف. طبعا انا مكبرها يعني مو على قصدي انا اكبرها القط فاذا عملتوا هيك شوف صغرها. اما اذا الشباب كبرت على اخي
راح تنصدمون شباب من كبرته، راح تنصدمون تعملون هيك شباب. واو شباب شوف شباب كل شي قريب عليك مثلا، يعني قريبين. فشي حلو شبابين الخريطة هي تحكم من الميني ماب يعني. تريدون مو تكسير شجرة بتاعت الزور عليكم، وهي تكون طبعا هيك كيف فان شباب سويتها هيك قصة شباب تكسير شجرة بتاعت الزور، بس ما تكسر الشجرة بتاعت الزور غير لما تكون معك اكس. بس وانت عم تكسر بالاكس انت عندكم مود تحت الزر، يعني كسرت بالاكس تحت الزر عشان ما بتشفتوا هيك ما بصير شي فينكسر. عشان مشفت تتوقع يا اخي مش هو داخل بالمود. يا اخي كسر وين شباب، انا خبطت شباب شغل يا اخي نسيت شباب يا اخي والله يا اخي والله انا غبي. المهم هيك شباب يا اخي شو صار شباب الشباب هلا قارف اتوقع بس بالسرفايفل. خلينا نسوي سرفايفل شباب، هي ما اكيد اتوقع يعني ما بصير شباب ما نصير هيك. اوكي نسويها سرفايفل، نسويها سرفايفل يا خلينا نسويها سرفايفل. طبعا تقدرون تحكمون اخي بالسرفايفل وينه شفت. خلينا نسوي سرفايفل اوكي شباب يا بس بالسرفايفل اتوقع. طبعا شوي شباب يتكسر الاكس يعني اكيد شباب يتكسر يعني كسر الاكس كسر اتوقع بسرعة. فهذا المود شباب انا عاجبني وهذا شباب من اكتر الشيء عجبني. فان شباب ضل مسوي مود الخريطة، قصدي مود التكسير شجرة ضغط الزور. فكش حنكمل طبعا شباب يعني لازم شباب اعرفكم كل شيء. اوكي شلون شباب اذا بدكم تاخذون فول ارمور دايموند فتجيكم شباب ذكرت شغل شباب شفتكم فول ارمور دايموند بس شباب موجود حركة ما حد يتصور الشباب. فهذا الغش تقدرون تسووا بحرب البيت او بحرب البيت شباب بالسيرفرات يعني. هاي برنامج هاكر شباب هاي اوكي مهم شباب طبعا هيك تعملوا وتجيبوا شباب فتحددوا على ايش اللي بدكم اياه. فمثل ما شايفين شباب شوفوا التطويرات تريدون كل التطويرات سوا لازم تفقص هاي الاولى للصفراء تفقصها مثلا الشباب. شباب نشتغل يعني دايما شباب انسى تحطون الشيء اللي بدكم اياه وتحطوا هذا وتحطوا اب بعدين قصدي بحط الثاني شباب السيف مدري شو. اوكي وين هذا اوكي خلصت. اوكي سويك شباب ولازم شباب هيك. فمثل ما شايفين شباب يعني الشباب التطويرات طبعا يعني يا اخي التطويرات اسطورية. خلينا نكتب مثلا الدرجة فواو الشباب يعني قوية كتير على الدرجة. طبعا يعني مو قوية تحرق بس تحرق يعني بس حلو يعني واو بس قوية. التطوير الثاني شباب انه اتوقع عشان ما تخليك تتدمج. فالشباب فموجود فيه شباب في تطويرات فواو شباب شوف التطويرات موجود تطوير القطاط عشان تعرف جدد الجليتش موجود بماينكرافت ولا بس بماينكرافت الحاسبة. نجيب مثلا سلاك هنا اي سلاك اثنين يعني نجيب اندر ماخذ المعلومة عندي خلال معلومة شباب من محمد اس اي. فاوكي شباب معلومة محمد اس اي هو شباب نجرب لو معاكم. اوكي
طبعا ما أعرف إن إذا صح ولا لا، أو أتوقع شباب هي بس جلتش الحاسبة. اوكي لازم نصوبهم. يا اخي لا شباب ما هذا اللي جليت، اقسم بالله شباب ما هذا اللي جليتش. يا اخي شلون؟ شباب لك عرفت لازم يكون طاير. يا اخي لا شباب انا اعرف شباب يعني كذا مثلا هون. اوكي شباب بس الحاسب مهم. خلينا نكمل شباب المعلومات. اوكي طبعا موجود شباب في شغلات شباب مثلا جامب مثلا شباب. وي شوفوا لوين شباب. اوه ماي جاد شلون شباب رح نوصل؟ يابا ما نوصل شباب. خلينا ندربير بس مستفيد شباب من ندربير. المهم يلا شباب. وش الثاني شباب لازم نفرجيكم يعني. بس خلينا نطفي الجام. ايوه اوكي نطفي الجام. هو شباب لوكيتي. اوكي عاد شباب خلينا نخليه طبعا بس احشيله خلف الكواليس. شوف شباب انا ما اريد افرجيكم طبعا يعني افرجيكم شباب شغلة. مثلا نحط هذه. اوكي عشان نجرب شباب نجيب بيكاكس دايموند او مو دايموند شباب مثلا ستون. خلينا نسوي شباب سرفايفل. اوكي عشان تعرف شباب راح اسوي سرفايفل. وات شباب وات شباب حتى ما قاعد اسوي شي حتى مع قبل شلون طويل. لا والله شباب يعني يا اخي سرعة خيالية شباب. شوف كانت الشباب هي انفينيتي فواو. بس شباب خلينا ننتقل. خلينا نسويها مثلا. اوكي يا اخي يا شباب يا اخي مستحيل. واو حتى ما قاعد اسوي شي حتى ما قاعد. او ماي جاد يا اخي كأنك شباب بالجيم مود. بس انا ما بستخدم هذا لان انا هذا غش فما استخدمه بالسرفايفر. يا اخي حتى بكك شباب انكسر. حتى شباب ينكسر بيدرو. شو مو متأكد صح ينكسر بيدرو. نسوي شباب. اوكي شباب ما يعدل. اوكي وات شباب. طيب انا بدي اجرب على التجربة. هذا البيدرو نحتاج نايت فيجن. اوكي شوف يا اخي هذا نايت فيجن. يا اخي شو هذا شباب. اوه ماي جاد. شباب انا بعد بدرك ينكسر. رح يتعب شباب على الفاضي. اوكي نسوي شباب جيم مود شباب حتى. اوكي خلنا نطلع شباب والله. اوكي هذا هو شباب البرنامج يعني اسطوري شباب. طبعا تقدرون شباب تنقلون تيليبورت يعني وتسوون يعني كتير شغلات فيه. فتقدرون شباب تضيفون يعني مود تاكسي شباب ضغطة زر شباب يعني. فهذا البرنامج شباب اسطوري. واتمنى هذا البرنامج شباب عجبكم. هو برنامج شباب يعني بسيط والله حلو شباب. اخي انا احب يعني هيك. تريد شباب يكون قلب انفينيتي فتسووها شباب سيرفايفل. مش بغمضوا عيونكم بعدين. اوكي دقيقة شباب خربطت انا. شباب تريدين القلب يعني انفينيتي لا نهائية خليكم معي. تبونك شباب غمضوا عيونكم.
اوكي شباب، مثل ما شايفين كل هذا شباب دم. فاذا قاتلنا الويذر بوكس راح يصير يا اخي كم سطر؟ 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 24 25 26 27 سطر بواحد 10 بس الاخر 9 مدة 8 شبابي. إذا كنا قلنا أبل شو بصير أصلا شباب نكتب ويذر بوكس وبدون جورتن أبل وبالشيست بلاد كمان ينزل عندي حساب على الدرجة. المهم هاشي أسطوري شباب. إذا يكون دمك يعني انفينيتي طبعا موجود انفينيتي، بس إني ما أحب جيمز، أنا ما أسوي شباب سرفايفل اوكي. خلينا شحال 908 وبعد شو كبير خريطة كمان. لا مهم يعني يا اخي والله الشباب برنامج الشباب يعني هذا احلى برنامج. خل الموبايل بالشحن اوكي شباب، خليه بالشحن يا اخي اوكي. المهم شباب، المهم شباب اهم شيء انتوا تكونوا بدك قناة بداية الفيديو هنود يعني انجليزي. فاوكي شباب، وصلنا نهاية المقطع. إذا المقطع عجبكم لا تنسوا زر اللايك واشتركوا بالقناة إذا ما انكم مشتركين يعني إذا ما انكم مشتركين يعني اضغطوا لايك واشتركوا بالقناة وبس. مع السلامة، وإن شاء الله استمتعتوا بالفيديو. يلا شباب بس مع السلامة، باي باي.